مرحبا بكم، اهلا اهلا، السلام عليكم. دخلوا دخلوا، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم، اول نهار معايا في l'hôtel. المهم جينا هنايا باش غادي ندوزو شي ايامات العطله، حيت هنايا المهم كاينه الراحه، كاين la piscine، جريدة وهذاك الشيء. المهم غادي ندير لكم واحد الجولة خفيفة ظريفة في البليصه اللي خدينا فين غادي نجلسوا، ونوريكم la piscine ونوريكم كلشي. انا متحمسة انكم دوزوا معايا هاد الوقيته هادي. ما تنساوش انكم ديروا j'aime وهيا غيو شوفوا على بيت. اول حاجة كتدخلوا، زيدوا زيدوا زيدوا، مرحبا. شوفوا الخشب، واحد الريحة ديال الخشب عرفتي زوينة، ممكن تحس بالطبيعة حيت اصلا هنايا دايرين الجبال والطبيعة وكلشي. المهم شوفوا، غنشوف لكم، نشعل لكم الضوء باش تكون الاضاءة وداكشي، الحركات والبركات. شوفوا بيت كبير ودايرين فيه البلاكار، واهم حاجة عندهم النقاء والهدوء. غادي نسالي وغادي ندير لكم واحد الجولة في la piscine. المهم غادي نوريكم من غير هاد la pièce هادي شنو اخر كاين. اجيو معايا، اجيو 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 اجيو، شوفوا شوف شكون جا معايا. راه ما يمكنش نخليو هذا مورانا، شفتيو؟ ويلي ويلي ويلي. المهم دايرين هنايا هاد ال canapé باش تجلس وترتاح. هذا un lit زعما supplémentaire باش كتعاون به. التلفزيون مازال ما جربناهاش، من هنا من كطلل. المهم ما عرفتوش يبان لكم ولا، ولكن انا اصلا غادي نخرج غادي نوريكم. تنجي نجرب التلفزيون و داروا لنا واحد الحاجة زوينة، انا غادي نوريها لكم. اجيو اجيو اجيو، تشوفوا شوفوا كي صغيرة. جيت لقيتهم شاعلينها وانا درت فيها المسائل اللي غادي نحتاجو، غير المشروبات وهذاك الشيء. هنايا المهم دخيله صغيرة فيها غير كي كنغسلو سناننا والمرايه والحمام. اجيو تشوفوا، اجيو اجيو هانتوما. المهم هاد البليصه هادي المهم تقدر تعيش هنايا صراحة عند الله دائما. انا عجبتني هاد la chambre هادي. دابا غادي نسد عليكم وغادي نديكم نوريكم جريدة و la piscine. المهم اش كتجيو لهنا، شوفوا la terrasse قداش، ومورايا واحد المناظر وما يمكنش شفتي. المهم مورايا الجبال، الربيع وكلشي. وغادي نجيو من هنايا باش غادي نطلعوا، غادي نديكم عاوتاني واحد الدورة خفيفة ظريفة في la piscine. يلاه زيدوا شوفوا la piscine مورايا لينا. بعدا تسكر مازال ما لبسنا ما قادينا، تسبقاتنا هي ومشات كتعوم. شوفوا هذا ديال الصغيورين وهذاك ليه. المهم نتوما جالسين وداير بكم الربيع وكلشي. شتي انا غادي نجلس هنايا باش ديك الساعة البنيتات غادي يعوموا. ومهم كنتمنى ان هذا الشيء يكون عجبكم. الا كنتو غادي تجيو قولوها لي، تجيو قولوها لي. الا كنتو intéressés قولوا لي باش نقول لكم l'adresse فين. شوفوا على مناظر. مني صورت لكم قبيلة مشيت هي هذيك، لعبت مع البنات شوية في la piscine ومشينا ودوشنا وكلينا ودرنا كلشي. دابا قالوا فيهم الجوع، شنو تاكلوا؟ اللي كان la glace. اللي كان. عمركم شتي شي حد فيه الجوع وباغي ياكل la glace؟ فهمتينا شنو هاد اللي كان؟ glace، اي حاجة la glace، ملاوي، شوا. ويلي هادي من داك النوع ديال ماشي dépanner لو شي حاجة بلا خاصها نيت الماكلة. غادي نمشيو ناكلو. وعرفتي الجليسه هنايا راه ما يمكنش، شتيو العشية والجو مبرد، نمشيو ناكلو انا وياكم. شوفوا ماشي الخبز. المهم هانتوما هذا ما يمكنش الراس ديالي ما يمكنش. انا غير زعمت مع البنات وصافي، ما انا كاع ما عنديش مع هذا الشيء. هبط الراس ديالي دايخ، حالتي دايخه، كلشي دايخ. ولكن واخا هكاك تجربه زوينة، غير هي انا ما نقدرش نعاودها مرة واحدة اخرى. مشي ناكل احسن. piscine جابت لي الجوع وجيت ناكل. المهم نقزو هذه ديال la piscine جابت لي الجوع، حيت غير كنضحك حيت انا ما كنعوم حتى شي حاجة، غير الجلسة حدا الماء جابت لي الجوع. خديت ملاوي وخديت اتاي، واخا اتاي سخون ولكن عرفتي اتاي هنايا ناضي كيصرعوه. ولينا خدات الحرشه، كي جاتك الحرشه لينا؟ واعر. قالت لي ناخذ من الملاوي، عرفتي الملاوي عندهم زوين وعندهم كلشي زوين. ما قلت لكمش فراني، ما نقول لكمش حيت نتوما كاع ما كتسولونيش، انا كنبقى كنقرب لك حتى شي تسوال، ولكن الا سولتيوني في les commentaires نقدر نعترف. المهم غادي ناكلو وغادي نمشي مع البنيتات ناخذ glace، ياك؟ bon. ما عجبنيش بزاف، بحال الكراميل، فيه مذاق الكراميل ولكن ما كيعجبنيش. ضياء واخا يكون لي يكون كتاخذ كراميل، كتاخذ شوكولا، ملي تمشي تاخذ la glace بحال الصيف بحال البرد. انا لا، انا في البرد كيعجبني ناخذ chocolat، caramel، vanille. عاوتاني في الصيف كيعجبني بحال هذا مثلا فخومبوز، ولكن ناضي 5 دراهم. شتي راه داكشي ناضي مزيون. 5 دراهم كتشري بها السعادة ديالك. السعادة ديالك. كثر. احسن هذا ولا داك الاخر اللي في هذا. ياك؟ انا هذا كيعجبني بزاف، بصحة وراحه. لينا ما بغاتش تاخذ معانا la glace، غتاخذ شيبس. غنمشي ناخذو لها دابا. غنوريكم واحد شيبس، ماشي شيبس في ال sachet اللي كيتقلى ناضي. شكون اللي جاي ياخذ chips normalement؟ أنا. لينا. لينا. القصة نتينا واعر، نبقى بحال البطاطا ديال الدار مقليه ولكن زوينه، كيزيدك فيها les sauces. la moutarde حارة بزاف. بغيت نوريكم فين، ولكن كاين بزاف الناس، ما بغيتش نصور الناس. بصح فيها، شحال فيها؟ ما قلتي فيها بزاف د les sauces. فيها la moutarde حارة. ممكن يزيدكم اللي بغيتو، الكاتشوب ولا المايونيز ولا la moutarde. خدات la moutarde ولينا خداتها ناس مزيونه. شحال قالت؟ 2 دراهم، 3 دراهم، شحال ما بغيتي كيعطيك. المهم انت وجهدك. اصلا بهذا الشيء راه صافي بنادم كيروح معشي كاع، صافي ما كاين، ما غاديش نديرو هاد النهار العشاء. ما شنو مشكل. بصح صافي عادي، عقلو باش الا قالت لي من بعد العشاء. واحد القطة داز، خبركم جبنا معنا القط خليناه راه تما في l'hôtel سادين عليه. هذاك راه كون دار شي كارثه. بغينا نطلقوه حيت تما عندهم قطيطه، ولكن خفناه نخرجوا ما يرجعش. من بعد نعاود لكم شنو دارنا البارح. دارنا واحد المصيبة كحلة ياك. ما بقاش قطر جن، اقسم بالله. لا منيضر في la piscine بالليل مزيون بزاف. الليل وجاها النعاس ياكي. شفتي عمري على منيضر؟ شفتي؟ المهم ما واضحش مزيان في الكاميرا ولكن واعر. المهم جيت باش غادي نسد معكم la vidéo. غادي نقول لكم غدا ان شاء الله غادي ندير واحد التحدي في la piscine، يا ربي ان شاء الله الا عشنا. كنهضر حيت كيكونوا الناس واخا قلالين ولكن كنحشم. المهم غادي ندير عواله ان شاء الله واحد التحدي في la piscine. بقاو معايا. شكرا بزاف حيت بقيتو حتى الاخر د la vidéo. والمهم راكم شفتوا انا رجعت مجتهده، كنحط لكم فيديو كل نهار، donc نتوما ما ديروا حتى شي حاجه، تفرجوا في la vidéo حتى الاخر، ديروا j'aime، خليو لي commentaire، قولوا لي شنو باغيين تشوفوا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحد اخرين جدادين. المهم كاع دوك التحديات اللي فيهم la piscine، فيهم شي حاجة بحال هكا باغينهم، قولوهم لي في les commentaires. نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديده. شكرا بزاف ليكم و بسلامه.